زوين لابس قاطك وتتلقى العالم. ولك شنو على المشكلة؟ وانت ما تستاهل. شوف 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 شلون يسلم على العالم بس عليك ما يسلم. ليش؟ ليش ما يسلمون عليه؟ انت شنو لابس قاط عرب و تلقى الوادم. اي شنو قاط تلقى الوادم تلبس لك سروال هسه يلا تتلقى العالم. ايش بيك؟ بعد مشى بعد بعد زوين زوين. ما زوين وين واقف؟ تعال زوين تعال تعال. من دون الجهال الله جهال. شنو؟ شنو هاي باشنا؟ ها؟ تلقى العالم شنو؟ من الف شلون؟ هيتق ماشي ابيض. حيون ميت يكشخ بيتق ماشي حيون ميت يكشخ. اي هسه علي هذا الرباط له. اي انتم خولتكم. وشافوا نص تم خولاتك. يتلقى العالم وهاي والله زوين والله شو منها ما لابس شيء والله خلينا نشوف. هاي هاي لا والله حتى جواريب ماك. خله خله شايف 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 سنسول هذا ابن شلتاق شنشول يسلم يسلم على الوادم. يسلم على رايح وجهه. ولك حارة وطاق لك طبق العالم سلم عليه. بابا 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 بابا. لك حارة وطاق لك قاطب الشمس واقف من الصبح لحد هسه. ستره ستره. بابا الباسه بابا الباسه. شيل الباطات. شنو باطك هسه؟ اقول لك شنو باطك هسه؟ هذا الله يساعدك ابو الطباخ. ابو الطباخ طباخنا. عم هذا الطباخ شو طباخ عمي. جايتنا وادم زهب اكله وجهزه ورتب سفرتك عدل. كله جاهز. يكون جاهز احنا على والديك مستعجلنا. لا لا خالد. وين جهز اكلك نقول لك روح روح. وانا ابن الحجي شنو؟ لا احترمك روح. عم انا ابوي الحجي. انا جاي اتلقى الوادم. ما يحترمك هو هي. يلا جاي جاي هاي الصينية شنو هو؟ صار وين صار؟ ما كشف اللحم كشفه. من زوين؟ يلا يلا ولا تعال يا ابن الحاج اطلع ابن الحاج اطلع. وين؟ يابا شنو هو؟ اطلع انت وش ويطلع؟ جهز لك الماء شلون؟ ايه لو انت قاعد عمو هذا من هاي ويطلع. لا اطلع برا. خليه يشوف اللحم خليه. شحتوه الشيخ. عمو شنو هذا؟ عمو اخرج وين من يمنا شحتوه شحتوه. لا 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 عوفه لا لا لا. اذا راح يسلم اجى اجى. شو وين راح زوين؟ ليش ما تسلمون عليه؟ لا خطيه فشلتوه. لا خطيه زوين زوين وينك؟ شنو هاي؟ ليش؟ ما حد يحترمني والعباس كان زعلت. زعل زوين زعل وهذا. انا اعرف مش يردون. زعل لا الملابس مال بوق وهاي يردون، اذا ما بكت اللحم كله وخليه يروح. زعل زوين وعلي. شنو كريم؟ على من تبكي كريم؟ يا اخوي يا كريم. شنو كريم؟ وهذا المرحوم وهاي الحبشكلات يا قلبي. غطي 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 كريم. ابو علي ابو علي والله كفى. غطيه غطيه. هذا شوف هذا شوف يا ابويا يلعب لك عيب. قال لك بابا شنو هو يا جلب؟ انا ابن الحجي يا حجي. هاي عركة زوين والطباخ. عمي يلا يلا حط لنا شنو شلون يا قال لك شنو؟ عمامك قال دوم لا تذبح زوين. عمي حضر الصينية لو عمي يا عمامك روح يابا هو غير ابن الحجي. اي عمامك وصلني قال لك زوين يا حجي. لا شيل طينا صينية يا بشيل معون. ابن الحجي شنو السالفة؟ هو ابن الحجي. انا بس شوية لك وخر عن العاب. انا ابوي الحج. اصدقاء ابن الحج. قال لهم لا تشيلون، قالوا لا توخر. شيل هاي ورا، يلا شيلها شيلها. ايش زين باقي الصينية. باقي الصينية وشرد فيه. فوق علني. باقي الصينية وركضه ورا. انا على القطة العباس ده ما تطول اللحم الا فوق الطب. ولك انت عندنا خطاب ما تستحي. ما يستحي هذا من العالم. ايش بيك؟ شنو عمان جماعتي جابوا شبع. عمال النظافة انتم شرف لنا وانا خادم لكم. خليهم عمال يستاهلون ذول. انا خادم لك اليوم وباكر يمتى ما تجي. هذا بيتك او علي. اي طيب الف عافية حبيبي، بالعافية روح انت واعذرنا على القصور حبيبي. كريم مخرج كريم عمال النظافة خطيه داريهم، خليهم مرق الولد اخواتنا ذول. دعوبه تاكل وياهم، عوفه تاكل وياهم. عافيات حبيبي، الف عافية، الف عافية، الف عافية حبيبي. هلا بيك هلا بيك. شنو هاي فاسد؟ العصر يعني 5 هيج. والله هاي الهدايا اللي وصلتنا من اصدقائنا واحبتنا، شكرا لكم، ربي يوفقكم ويرزقكم وريتها لكم بالافراح ان شاء الله. طبعا هذني وذبحنا من عتهم 8. الله يرزقكم وان شاء الله نردها لكم بالافراح، ما قصرتوا والله. شكرا لكل شخص حضر وواصلنا وجانا. الله هلا باهل الناصريه، هلا والله، رفعت راس، نورتونا. الوقف اقصى المدينة وراد يسعلهم، قلوا له بهلا وحياك توصلهم، وقلوا له بدعت بالجيل مغطتهم، وقلوا له العنب ما عاف سلم. كان تدور على العز دول اهلا وناسين، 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 كان تدور على العز. سعيد اليابها بصيحة هلا وذراع، وسعيد الشرى الوادم والبخت ما باع، يا زمزم صيتك اشمحلى سيد ناجي اسمه بكل قطر ينذاع، يا زمزم صيتك اشمحلى سيد ناجي اسمه بكل قطر. سلاح بجنب السيد ودوم يعارج بس، سلاح بجنب السيد ودوم. بس شوف الشيخ دباوع عدل مع الشيخ. لا تشوف كريم، لا تباوع، شوف يلا بو كريم بو الحذول لا وقع. كان ليش مطلع ايدك كراط؟ الشيوخ يابا تبارك، خليك الصورة. شات الشيخ شنو؟ ولا خليك الصورة جدي. لا تضحك كراط. شباب كل من جايب الطلو مالته كاظه. ابو حميد الطلو مالك صغيرون، ادري اخوي ما عندك انت، لما كلمت روحك. باوع هذا ورجين فحل. هذا انت تعرفون بالله. اي ميدو كرير ذبيحة واحدة لا يغشون. لا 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 كل من ذبيحة مشكورين، عم الله عليك. اصبح طلب انا ابو والله كلمت روحك ليش جبت؟ لا شو لا عم ابو الحمد لله. صح مشكورين مشكورين. الله يحفظكم. وين البقية وين؟ ما شاء الله ما شاء الله. وهناك بالغرفة محمدي. ما شاء الله تبارك الرحمن، مشكورين كفو والله كفو كفو. الشباب رحمه الوالديكم مو باكر باكر كفو. هم جايبين ذبيحة ماكل ذبيحتي. شباب يعني جبتوا ذبيحة يلا تعشى وروح باكر لا تجي عشان مو تاكل هالذبيحه. هذا طب جوا كريم. خطيه طلع كريم خطيه. خطيه نوبه قرونه كلب. ده طلعه. شو يا كريم قل له ايش دخله؟ ولك ولك راسك وقرونك. لا لا بس كريم لا يتعور لا يتعور، على كيفك كض قرونك خطيه وعلي. على كيفك على كريم كريم قرونك. تعال باقر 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 تعال تعال تعال. اي صفح. لك مدخل من دون الطليان الله شالبه. احكي وياه كريم، احكي وياه كريم، احكي وياه. خايب روح طلعه. لا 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 كريم لا يتعور. باقر باقر انت دفع دفع على كريم من رجلي، من رجلي دفع على كريم. ايش دخله؟ اي يلا تحرك، يلا تحرك بيه كريم. خطيه وعلي. طلعه. اي كريم على كيفك، لا تاذي لا تاذي. ميدو ميدو تعال ميدو تعال. كريم ما يدبرها. دير بالك دير بالك، هاي السحبه لا تطقه. على كيفك على كيفك عليك. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على سلامتك. كريم عصا كريم طلعوا طلعوا. هذا يقول له نسوي نغسل المواعين وما يغسلهن. اقطع العقال على راسك بويا ماكو. هسه تبدي من هسه. عم ابو حنان على كيفك يا هاي كلها طايحة براسي. عم ابو حنان على كيفك وياه. هسه راح هسه بس وصلوا فوق راسي شلون اشتغل؟ يا اشتغل يلا شغل يلا هسه انا نغسلهن كلهن. يلا ابو حنان ابو حنان على كيفك يا ابو حنان رحم الوالدي. عفوا من التصوير جيب لك انا طرزان انا. كلها طايحة براسي. طب طب يضلين يتعاركون. انت شيل انت شيل هسه شنو واحد من يمكن. انت شيل يلا شيل انت شيل انت شيل يا شيل. ايش بيها؟ شنو عمو ترى ماكو ابو كريم شيلها شيلها يا كرشه شيلها كنا المبرز. اشتغل ما يلا اي هاي بطل بطل علاوي اشتغل ساعات تخلص. لك عم شنو يا جماعة؟ ولا قضيناها شيل وشيل شيل وشيل شيل وشيل اللي ما تطول عندك. الله يساعد كل النسوان. يا ابوي الله يساعد النسوان. والله لا يعطيك شوين والله تسويها وتذبها براسي وتذبها براسي. اشتغل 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 اقول لك اشتغل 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 سويها وتطلع فلوسك. فيك مليار سعره حرارية دحرق. عافية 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 بالولد، عافية عافية زيوني والله عمي عجبتني زيوني. خذ افتح عافية بالولد. عافية ابو ولدي عافية. بيبسي هسه راح اودي لكم بيبسي. هسه تودينا بيبسي هسه. هاي هسه تعال وين هاي؟ والله ما ورانا هسه اودي بيبسي. صار تدللون. المحفظة طلع المحفظة طلع المحفظة شوفها طلعها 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 طلعها. تعال يعطيهم راح يعطيهم. هي شنو 500؟ هي حتى ابو السيفون ما كافي. يلا عافية عافية. هذا زوين لم اللحم والاكل مال العشاء كله ياكل بيه. يا ولد لما الزباين كلها من اروح عندكم. لك ولد وين؟ لمن ما غلط فيه. انت وين؟ شو تسوي؟ توثيق هذا وعلي. هذا توثيق هذا. لا وعلي. ايش تشبع؟ مو مال العشاء هذا ضامينه. يعني من هو الشيخ شو مخلي بين انت؟ هذا ليش نقصت؟ هو انت هاي التصوير عندنا جرح. ليش مخليه؟ زين اوكي مخلي تشتت باشا انت خير ومخلي باشا روح. ما استاهل باشا. اي مو طبيعي. اي ما في علي صح. اي احنا لا يكون مجال. هلا اهلا وسهلا يا حياكم الله. اهلا وسهلا باهل الناصريه. من خابراني وقال لي يا اركان مشينا نروح للحاسبهم اخواني، ابوهم راح للحج، يعني ابوي راح، ابوهم راح للحج يعني ابوي راح. هذول حزام ظهر، هذول حزام ظهر وعصب درعاني. ايش كثر ام دعت لك ترى السالم كون ام عبد، ها ايش كثر ام دعت لك ترى السالم كون، وهل رديت باسمك يا حان بجيتك. وبعد هاي الهوسه لابو صادق، ايش قد فرحان بجيتك عبود الليل، ايش قد فرحان بجيتك عبود الليل، ايش قد فرحان بجيتك عبود الليل، ايش قد فرحان بجيتك. سيد ناجي اسمه بكل قطر ينذاع. نعم نعم. يا زمزم صيتك اشمحله، سيد ناجي اسمه بكل قطر، سلاح بجف السيد ودوم يعارج بس، سلاح بجف السيد ودوم يعارج بس، سلاح بجف السيد دوم يعارج بس.